يوم عند الطيور ونشوف ايه الروميه اهي بدات تطلع اهيت. قلب لها البيض ونشيل القش اللي تحتها اهيت، يعني هنشيلهم ايه حبه كده، هنشيلهم عشان تطلع الباقي. وهوريكم دلوقتي الروميه اللي مطلعه بقالها اسبوع، هوريها لكم دلوقتي. ده بط سكوفي يا جماعه، انا عامله له الاكل اهوت، عيش على رده على تشيشه اهوت، وبحط لهم الصبح حبه والعصريه شويه. بصوا البط ده تبصوا عليه اهو بدا ياكل في ريشه بقى دوت. ده هنعمل له بقى، ده هنقص البوز بتاعه وهنحط له فيتامينات واملاح. هوريكم برده واحنا بنقص، هجيب المقص وهنقص فيه عشان عمال ياكل. شوفي عمال ياكل بعض ازاي. ادينا حطينا لهم الميه والاكل بتاعهم اهوت وكل حاجه. الجو حر لازم نغير الميه ونغسل الحاجه اللي حاطين فيها الميه، ويعني ايه عشان ايه ربنا يبارك فيهم. ده بط سكوفي على فكره. دلوقتي هسيب بقى الروميه تطلع براحتها ونروح نشوف ايه الباقات الطيور شكلها ايه. ده الروم الكبير اهو، ده الروم الكبير اهوت، هنحط له اكل برده وميه. وعندنا شويه فراخ بيضه هوريهم لكم دلوقتي برده. الفراخ البيضه هي يا جماعه، انا مربيه الفراخ البيضه ديت اكنها فراخ بلدي، يعني معاها حتى فراخ لو لاحظتوا تلاقي معاها فراخ بلدي. بربوهم في البيت كده بيبقوا حلوين احسن من الشراء واوفر، وبيبقوا حلوين خالص في طعمهم وكل حاجه. اهو قدامكم اهم بقالهم حوالي 15 يوم او 17 يوم ايه بكتير. قدام حطينا لهم اللي عليها العلف اهو والميه بس، ما بحطش اكتر من كده. في اول الكتاكيت البيضه بحط لها التحصينه بتاعتهم، وبعد كده ما بحطش حاجه خالص لحد ما يكبروا مع بعضهم كده بالراحه كده براحتهم خالص. رميتين اهمت عشان عاملين مبهدلين الدنيا بره وقرفني، فقلت احبسهم بقى يومين كده على ما الرميه دي الرميتين دول بيبيضوا على ما يرقدوا بقى. وما اجي ارقدها برضه هوريها لكم برقدها ازاي. اقول الرومي دي اللي بقاله فينا دفعتين 2 رومي. الرومي دي بقاله اسبوع، وروميتين فيها 4 بقى اللي هم الكبار دول بقالهم حوالي 20 يوم او حاجه زي كده. فانا صراحه حطيتهم مع بعضهم لانهم كانوا سايبين مش عارفين ياكلوا، فقلت ايه احطهم مع بعضهم وادي اكلهم اهو. بحط لهم لسه اسبوع، لسه بقى 15 يوم احط لهم بيض على العليقه اللي هي المركزه اللي هي 23% اهو. اللي ادي العليقه اهي حاطه فيها بيض وبقلبها حلو قوي. تاني اقلب فيها لحد ما تنعم كلها مع بعضها، واحط لهم الاكل ايه ياكلوا فيها بيض لمده 15 يوم لحد ما يدوم 15 يوم. وبكده يكون خلصنا النهارده طلوع للطيور. وان شاء الله كل يوم ما بطلع هصور لكم حاجه، والروميه اما تطلع هوريهم لكم برده. وما اجي ارقد الروميه الثانيه برده هوريها لكم برقدها ازاي. وادينا مع بعض واحده واحده اهوت ونشوف. شجعوني واشجعكم.